كل صباح كيجي عندي القهوه، كيفطر تما، صافي تباغينا. بقيت انا وياه، قال لي انا ناوي الحلال وغادي نجيب الوالدين ديالي للدار ديالكم. صافي انا بغيتو، ما كذبش عليك، انا راه بغيتو لواحد الدرجه، اول واحد صراحه. صافي ما كذبش عليك، بغيتو وقلت صافي دابا هاد ولد الناس راه ما غيتخلاش عليا. حتى الخدمة ديالي سمحت فيها، وليت صافي وليت غير موراه في داك الموتور غير تندورو، ما خلينا حاجب، ما خلينا مكناس، ما المهم صافي وليت حتى دارنا ما بقيتش كندخل لها، دارنا صافي ما بقيتش كندخل لها. المده ديال عام وانا معاه، عام وانا معاه. قال طاح في كرشي الولد الاول، حملت. كنت كنمارس معاه كلشي عادي بحال اللي مرتو النيت، واخا مازال ما درنا حتى حاجة. كارينا، كنت كاريه في بودرباله، كنت كاريه في بودرباله، كاري ليا بيت. صافي دارنا هربت منها، صافي وليت غير معاه فوق داك الموطور غير غاديين. دارنا هربت منها والوالدين ديالي تيقلبوا عليا، صافي وكتصوني عليا اختي وتنقطع عليها وبدل ليا هو النمرة. صافي كنقول هذيك هي الحياة اللي عمرها تسالي. صافي بقيت معاه منين حملت قلت له خاصك تجيب والديك للدار ديالنا. قال لي دابا انت يمين وكي غادي ندير؟ قلت له شوف انت اللي غدير لي الحل لهذا الشيء. صافي هي هذيك. قال لي غتمشي لداركم تصاوبي la carte nationale وداك الشيء، حيتاش كان مازال ليا شي شهر باش نكمل العدد باش غادي ندير la carte nationale. صافي جا عند امي كيرغبها، قال لها غدا غادي نجي نخطبها وهذا وهذا، غير تصاوب la carte nationale ديالها. صاوبت la carte nationale ديالي، جمعت الوراق. صافي واحد النهار قطع عليا l'appel، قطع عليا المكالمة، قطعها، ما بقاش كيهضر معايا كاع. طلعت للجدرميه، ديال بودرباله، داروا لي محضر. صافي جا للدار خطب، قال لي خصني الفلوس بعدا. اول حاجة قال لي خصني الفلوس، قلت له واخا انا غادي نخدم ونعطيك شحال خصك الفلوس باش تجي تخطبني، انا دابا خصني غير نتستر، ما خصنيش الشهرة الوالدية. قال لي غير 4000، قلت له 4000 باش تخطب؟ صافي قال لي اه، قلت له صافي واخا 4000 جاتك. خرجت انا حامله، مشيت خدمت في الفلاحة في البصله، عطيتو 8000، عطيتو 8000 ريال. المهم مشى عند والديه عطاهم ديك الفلوس، شريو شي وكي profiter فيا انا جايك القصة. اش غنقول لك، هذاك السيد راه ظلمني الله ياخذ فيه الحق في هذا النهار. عطيتو ديك الفلوس مشى عطاها لموالين الدار ديالو. منين جاو يخطبوا جابوا غير شي ما عرفتش شي دانونات شي باستات، ما عليناش. انا كنت كنقول غير نتستر، انا ما قارياش ما عارفه، صافي كنقول غير نتستر، صافي هادشي اللي كنت انا باغية. صافي جاو للدار تعشاو داك النهار. الراجل كيأكد علينا بلا نجيبو، كيأكد عليا تيقول لي شوفي جيبي لي الوراق ضروري باش ندير لك الكاغيط. قلت له نديرو الكاغيط هنايا في سبعيون، علاش ما نديروش هنا في سبعيون؟ قال لي انا عندي واحد السيد صاحبي عدول في بودرباله هو اللي غيدير لنا الكاغيط. فعلا انا جمعت الوراق ومشيت على نيتي، صافي رايحة عروسه وغاده حامله ما عارفه والو ما قارية. صافي مشيت لدارهم، عطيته دوك الوراق، قلت له واش عمي ما غاديش يحتاجوني انا؟ قال لي لا ما قارية. صافي قلت صافي، حيت انا اصلا كانوا مانعين عليا تنخرج برا. صافي ودايره فيهم الثقة، تايقه فيهم واحد الثقة بزاف، واكثريه في ولدهم. كنت كان الشتاء من النعاس كنعسو متشادين، تايقه فيه بزاف، تنقول ما عمرو زعما يخليني ولا يخلي ولادو. لحد الان مأثره، مازال مأثره النفسية ديالي بداك الشيء. صافي هي هذيك، عطيته الوراق، مشى واحد الصباح هو وباه جابوا لي واحد الورقة سنيت فيها، انا ما قارية ما عرفتش كاع على ما سنيت، واش سنيت على الحبس ولا على شي. المهم ديك الورقة بيضاء وفيها شي كتابه فيها واحد الطابع احمر، صافي سنيت فيها، ما قارية حتى حرف، انا حتى التليفون ما كنعرفلوش بزاف. صافي سنيت، قال لي صافي دابا حنا بكاغيطنا، صافي راه حنا بكاغيطنا. صافي قلت له دابا انا مراتك، قال لي صافي راه كاين مراتي. صافي ماشي غير فرحت، قلت صافي اصلا هذاك هو الهدف ديالي انا. من نهار هضرت معاه وبغيته وتفاهمنا كان هذاك هو الهدف ديالي. راه اي وحده كتبغي تستر في الحلال، كاين شي وحده اللي غتبغي تعيش في الحرام، صافي هادشي هو الهدف ديالي. صافي بقيت صافي عشت معاهم في الدار عادي كعروسه، هي وراجلها وجوزتها مع مو با في دارهم، غير اللي قالوها لي تنقول لهم واخا، ما عمري قللت منهم زعما. ولا هو كان كيطلع الافران تيخدم ويجي كيجلس تما بالسيمانه بجوج سيمانات ويجي. صافي هنايا سالات الحرب ديالنا. ما خويا ما نكذبش عليك، هاد السيد هذا نصب عليا واحد النصبه، والده معاه جوج والثالث في كرشي دابا. الثاني ولدتيه في دارهم؟ لا الاول. الاول في دارهم، والثاني في دارنا، والثالث دابا هو في كرشي. ما عندي لا كاغيط معاه لا حتى شي حاجة. صافي انا كنت بديك الورقة اللي سنيت كنت كنقول صافي راه هو راه راجلي صافي. ودابا حط لي ثلاثة المسؤوليات فوق راسي. هذا مازال ما زاد، مازال مسؤوليته راها مدرقه. شحال دابا واصله؟ دابا غير باش جيت لدارنا راه تكون شي 4 شهور هادي باش جيت انا لدارنا ولا كثر، باش جيت من افران لهنا. ما كيصوني عليا. كنت ساكنة انا وياه في افران، ما كيصوني عليا، ما تيسول فيا، ما تيقول واش خاصها ليك واش ولا خاصها حليب ولا خاصها والو. وبا كيخدم في الفلاحة، يلاه تيتقاتل مع المعيشة عادية وصافي. مشيت حتى مشيت كندعيه تيقولوا لي باش انت مرتو، تنقول لهم ما ديرها شنو تيقول لك لا وراه القانون لا يحمي المغفلين. كيفاش؟ ما انا ما عرفتش، انا ما عارفاش. انا كنت كنمشي عند البوليس الافران مضروبة وعندي تصاور، كنت كنمشي عندهم مضروبة. هو كيقول لي هو كيقول كيتعدى عليا وتيقول لي نعيط لهم يجيو يهزوا امك دابا. لا صافي مو با خرجوا هما كان صافي. مشيت عندها وانا حامله بهذا الوليد هذا الثاني. قالت لي شكون اللي قال لك زيدي معاه؟ انا ما عرفتش حتى هذا اصلا هذا ال dossier هذا اللي تحكمت به بالفساد. انا مشيت عندهم مضروبة، فهمتي؟ مشيت عندهم مضروبة. هو مشى دار بيا شكاية في ازرو ودفع شهادة طبية، ضرب راسو بلا انا هرسلو نيفو. وانايا كندفعني على ال trottoir وتقاس كرشي بحال بنادم خرج لي شي شوية من الغلاف، وخرجوا لي الدواء وقالوا لي تشربي الدواء وتبقاي غير ناعسه، المهم ما تنوضيش. اش نقول لك واحد الحالة صافي. قالوا لي خصك ديري شهادة طبية، وتسلفت وتكلفت وعاونوني الناس في افران ودرت ديك الشهادة الطبية ودفعتها. وعيطوا لي البوليس ديال افران، كنت هنا في دارنا، قالوا لي راه عندك معاه المقابلة في المحكمة. ومشيت بصح نيت مشيت. واش نقول لك اخويا، سلفت انا منا باش نركب ومشيت، وما كاين لا مقابله لا والو. من 7 الصباح وانا جالسة في داك المحكمة حتى ل4 د العشية، وكنسول تنقول لهم واش ما جاوش والو. بحال اللي داك ال dossier اللي درت انا تلغى، وهما على الصوناو عليا وقالوا لي بلا راه عندك المقابلة معاه تقديم. ومشيت وما كاين لا تقديم لا حتى حاجة. مشيت في هذاك النهار اللي قالوا لي غدا، علموني بالليل، وما كانش عندي انا لا فلوس لا حتى شي حاجة. واخا هكاك تسلفت وتكلفت وغير الناس اللي تيعطيوني ومشيت، وما كاين. والمشكلة مشيت ضيعت الفلوس غير هكاك، ما كاين والو. صيفطوا لي استدعاء مؤخرا اللي فيها الحكم اللي فيها حاكمين عليا انا بشهرين ديال الفساد، وهو حاكمين عليه ببراءه. وهمي النيت، حكموا عليه هو بالبراءة وانا حكموا عليا بشهرين ديال الحبس، وانا اللي مضروبة وانا اللي عندي الدراري سامح لي فيهم وعندي مسؤولية. ما عرفتش فين مشى كاع داكشي كامل، ما عرفتوش فين مشى. ما عرفتش ديك الورقة اللي حيت غير سميتها وداوها مني. الوالدين ديالو غيشهدوا معايا، راه غيشهدوا مع ولدهم. ما عنديش تصاور الخطبة، عندي التصاور ديالو مع ولادو وداكشي، حيتاش في الخطبة ما درناش زعما شي موسيقى ولا داكشي، غير عشوائي. كنت كنقول انا يا ريت ندير غير الكاغط ونتستر. واش هادوك الدراري واش ماشي من حقهم يداروا الوراق ديالهم؟ ما عندهم لا حاله مدنية لا حتى حاجة. ثلاثة الوليدات، وحتى ملي كنمشي للبانيو تيطلبوا لي الكاغيط. هو صافي راه هادشي اللي كيقولوا اصلا عليهم، راهم اصلا هما ولاد الحرام، راه ما عندهمش لا ورقة لا جوج. باهم كاين ولكن كاين غير هكا كيوهمي، فهمتي؟ كاين باهم ولكن غير وهمي. دابا انا فين غنمشي بهاد الولاد اخويا فين؟ وانا عندي مرض القلب ما كنقدرش نخدم، وعندي فقر الدم حاد. راه غير مؤخرا شدني الوجع ومشيت للبانيو، والله ما داها فيا شي واحد. بت تما ولا غد ليه جيت بحالي. تنطلب حقي، كنطلب حقي خويا وحق ولادي بزاف. هو خويا عايش حياته بالطول وبالعرض، واللي مقهور في هادشي هي انا عندي با واعر تيقول لك غير تولدي سيري بحالك. امي مسكينه كتحماق عليا وكتحماق على ولادي، هي اللي كتقول له لا مشات هي نمشي معاها، عندها الروح فيا انا. ما رضاش. هو دابا كنت عيطت له غيبقى يبكي لك، ما رضاش. كيبغيني ماشي ما تيبغينيش، ولاني ما رضاش على هادشي. هي اللي دارت ليه صافي ما رضاش. انا غير في الصباح ما لقيتش باش نفطر، قال لاختي الصغيرة قال لها سيري جيبي لها الحليب، مع العين عليا اساس ما فياش الدم.